بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم كامل خوتي وخواتاتي معايا في هذه la vidéo، ان شاء الله تنال اعجابكم. اليوم جبت لكم حاجة خفيفة ظريفة، خبزه محشيه بالديول، واحد الحشو عسل روعه روعه، سهلة وسريعة التحضير. اكدوا لي على سريعة يعني بالبزاف. شوفوا هنا يا خواتاتي، في مقلة عندي نص صدر تاع الدجاج قطعته رقيق، هو بروحو صغير. عندي هنايا حبيبه داك تاع البصل هذاك تاع العرف، يعني درته في ال hachoir. شوفوا كيفاش يمد اللي عاصي كاع نقلعه، تسمى غير الورقة قاعدو فيه. معليش، زوج مغارف تاع الزيت درتهم يتقلاو مليح، ومن بعد تبلت، درت الملح، شوية كاري تاع الدجاج، حرور، كركم، شوية زنجبيل، يعني اللي تبغي ديريهم ديريهم، ما تبغيش التوابل اكتفي بالملح والفلفل الكحل. قلي مليح هذاك الحشو bien، وبدا يتواسي في ذاك الدجاج باش يتفتت. شوفوا كيفاش قطعته رقيق، وراني حاجة نشوفها هكا كي نشوف morceau خشين ولا نواسيه بالمغرف. شوفوا هنايا بعد اللي تجمر وتقلى ونشف كامل من هذاك الماء. هنا راني قاليه زوج حبات تاع بطاطا تيدي، هاك تشوفوهم كاريات صغار. Bon، نجو l'appareil اللي غادي نديروها في ذا الحشو. عند الحشو هذا اللي غادي نديروه مع الديول، ثلاث حبات تاع البيض، نص كاس تاع crème fraîche، crème fraîche باش تفهموني، كريمة طازجه نفسها هي en français en arabe. هنا نجيب دوك حبيبات تاع البطاطا، قلت لكم ربعه هكا، لا لا زوج حبات قليتهم، زوج حبات ولا ما عقلت. المهم خليت شوية لولدي ياكلهم، وخليت له في الثاني كذاك الحشو، خفتو ما ياكليش، درتهم له هو des morceaux هكا ديول عادي. خلطت هادوك الحشو مليح، جاو واحد البنه. وشوفوا la crème fraîche تمد طراوه طراوه للحشو، هادي ما يجيش ناشف، فهمتوني الشيرات؟ ولا علبة تاع yaourt nature، بصح la crème fraîche صراحة بنينه، يعني بنينه. Bon، نجيب العلبة تاع الديول تاعي ونجيب ال moule. هنايا نسيت ما دهنتوش، بصح هكا وما لصقليش. ندهنو ال moule دهنه خفيفة، ونقعدو هنايا خليط ما بين ماغارين وسمن، درت مغرف مغرف وذوبتهم normal كيما راكم تشوفوا الشيرات، وبديت ندهن دهنه خفيفة في الديول. شوفوا الطريقة كيفاش راني نستف فيهم، جات بزاف بنينه وزعما يتشبع صراحة، morceau على ما مع الحريره تشبع. راكم تعرفوا الدراري هذا ما يبغوا غير السقايط غير الصوالح. Bon، نولي ندهن كل خبزه ندهنها ونستفهم حدا بعضهم. ركزوا مليح كيفاش غادي ندير هذا الوراق تاع الديول، وسهلة راكم تشوفوا بالخف توجدوها. ندزها حدا voilà حداها، نزيد ثاني واحدة اخرى تجي منا في الطرف هذا اللي منا. ندهن، ما تنساوش تدهنوا دهنه خفيفة، ما تكثروش ليدام راكم تشوفوا. درت هذيك الورقة الثالثة، نضغط منها مليح الوسط، ندير زوج وراقي باش نضمن الحشو ما يخرجليش. الورقة الاولى ونزيد الورقة الزوجة كما كنتو تشوفوني ندهن باش تجيني الديول طري ما يجونيش. Voilà، شوفوا درت زوج ورق هنايا، كندير معكم درت زوج وراقي وندير هذيك الحشو راكم تشوفوا. Bon، هنا شنو ندير؟ نبدا نغلق. دوك نوريكم كيفاش، غير وحده وحده شيرات ونوريكم كيفاش غادي نغلق. ما تبخلوش علينا الشيرات بال j'aime، هذا ما كان. ندير هنا شوية تاع المعدنوس اختياري. Voilà، ايا دوك نبدا، شوفوا كيفاش نبدا نغلف فيها، يعني غير بالعقل والضغط. Voilà، ولا كنتوا اول مرة تدخلوا القناة وعجبتكم الشيرات، ما تنساوش ديروا لنا اشتراك وفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كامل جديد مع عند اختكم منال. يعني رانا غير مع البساطة ونحبوا البساطة كيما نقولوا. تهلاو نتوما فينا غير بال j'aime وحنا نتهلاو فيكم بالوصفات. جبت الورقة الاخيرة دهنتها وراني نغلف، راكم تشوفوا كيفاش نغلفها ونهبطها حتى لتحت كيما راكم تشوفوا. الفرن يعني من 180 درجه شعلي لها. Voilà، راكم تشوف كلش راه قدامكم. دهنتها تانيك الفوق دهنه خفيفة وديتها طيب، يعني واحد 20 دقيقة هكاك وهي كانت واجدة معايا. شوفوا قلبتها facile تنقلب. جيبي الخدمي تاع المنشار باش يجيك تقطع، هي تجي مقرمشه. من بعد تطرى عادي. يعني اللي يبغي القرمشه يصيب، يبغي الطراوه يصيب. نوريكم كيفاش الحشو يجي داير والبنه، اكدوا لي البنه تجي ما شاء الله. زعما كتغيير للبوريك ديري هاد الوصفة. شوفوا كيفاش جات، شوفوا اني قربت لكم باش تشوفوا الحشو كيفاش. اذا درتيها اكيد راح تعجبهم باذن الله تعالى. ما تنساوش نتوما ديرونا j'aime وتعليق كيما نتوما هكا، والطيب يخرج غير الطيبة من تخرج غير الطيبة من عنده. في الاخر نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، دمتم في رعاية الله وحفظه، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. سلام خياتي، سلام.